هانتوما البنات دابا اللوز تبارك الله بهاد الدقله دهيناه، كيلو ديال اللوز والرحى. رانا فايته مشاركة معكم الزهرة، غير بغيت عندها واحد ال commande بغات واحد السيدة، واللي بغى زيت اركان كنخدموا بالزيت اركان، اللي ما بغاش كديري غير زيت نوار الصيف. راه الزهرة القرعة نشوف نوريها اليوم. صافي كنديروا هاد القرعة هادي، واللي ما بغاش هادي راه كدير ليه زيت اركان. هاد السيدة بغات 2 كيلو ديال الاملو وبغات لتر ديال زيت اركان، دابا نشاركوه معكم. وبغات هذيك الزبدة ديال الدهن. انا نمشي نشوف الزبدة واش دارت ونرجع عندك. البنات احنا طحنا معكم دابا املو كما كتشوفوا قلت الزهرة. ها انتم شوفوا تبارك الله، هذا املو ديال اللوز. ها انتم البنات دابا حنا كملناه كما كتشوفوا. دابا غادي نعمرو في الكواله ديالنا. يلا دابا عمر الزهرة بالقراعي. ها انتم البنات دابا غادي نعمر معكم في القراعي ونرجع. ها انت البنات دابا كما كتشوفوا هذاك اللوز عمر لينا بحال قلتي كيلو ونص. هذاك اللوز اللي قلينا معكم ما درت لينا 2 كيلو، ما خرجتش 2 كيلو. هذا غادي نجدو اللوز باش نعمرو ليه 2 كيلو. ودابا غادي نديرو معكم ديال هذا ديال الكاوكاو. ها انتم البنات دابا غادي نديرو معكم املو ديال الكاوكاو كما كتشوفوا. حنا كنحمرو فوق العواد. ها انتم البنات تدقلي فوق العواد. وفاش غادي نقليوه غادي نرجع معاكم. دابا طحنا ديال اللوز وغادي نصوبو ديال الكاوكاو. كل واش كيبغي، كاين اللي كيبغي ديال الكاوكاو، كاين اللي كيبغي ديال اللوز، على حسب. يلا خليكم معايا حتى نحمروا اللوز ونرجع معاكم كاوكاو ونرجع معاكم. هانتوما تبارك الله. هانتوما البنات غنقول لكم تبارك الله كيفاش كيجي. هانتوما البنات دابا غنديرو ديال الكاوكاو. دابا حيدنا ديال اللوز ودابا غنطحنو ديال الكاوكاو. هانتوما كنطحنو بالزيت ديال نوار الشمس. هانتوما البنات هذا هو ديال الكاوكاو. صافي تبارك الله خاطر على حسب انت بغيتي يجيك خاطر ديري خاطر، بغيتي تجي الزيت غادي يجي شوية. هاد الزهرة نشوفها، شوفوا شوفوا البنات تبارك الله. شوف ها انتما، ها انتما تبارك الله. صافي دابا غادي نعمرو القراعي ديالنا وغادي نرجع معاكم. ها هو البنات دابا غادي نعمرو ديال الكاوكاو. نتوما دابا غادي نعمر القراعي ونرجع معاكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. ايوا ها نتوما البنات دابا عمرت معكم القراعي، انا رجعت معاكم. كما كتشوفوا املو ديال الكاوكاو خرج ليا 3 كيلو ديال اللوز، خرج لينا درنا كيلو ونص. ها نتوما البنات دابا غادي نشاركو معاكم زيت اركان. كما كتشوفوا هذا هرسناه ونقيناه كما كتشوفوا. هذا هو الزنين، تيقولوا ليه الزنين، هذا هو باش كيصاوبوا زيت اركان كما كتشوفوا البنات. وها هو حمرناه هنا، وها حنا كنحمروا فيه هنا، كنديروه فوق العواد كما كتشوفوا. ها نتوما البنات كنبقاو شوية بشوية شوية شوية كتحركوا حتى كيتحمر. عاد ان شاء الله غادي نرجعوا معكم الرحى باش نطحنوه. ايوا كما قلت لكم اللي بغى زيت اركان، بغى املو ديال الكاوكاو ديال اللوز، كلشي ان شاء الله كاين عند هاد السيدة هادي العسل. يلا البنات راه النمرة حاطاها في القناة. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. يلا خليكم معايا حتى نحمروا الزنين ديالنا ونرجع معاكم. ودابا حنا غادي نطحنوا هاد الزنين هذا كما قلت لكم راكم شفتوه في الفيديو، راه هرسناه. ونقيناه وحمرته مسكينه فوق العواد. دابا غادي طحنو، عاد غادي نعصرو معكم زيت اركان. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم الكبيدات ما تنسونيش من ال partage وما تنسونيش من ال like و abonner. الله يرحم لكم الوالدين، واحد التعليق زوين بحالكم، الله يجعل ربي يحفظكم اخوتي. ايوا دابا غادي تبقاو معايا حتى تنطحنوا الزنين ديالنا، وغادي ان شاء الله نرجع معكم. غادي دير هاد السيدة بغات ايطرو ديال الزيت، زيت اركان ديال الماكله، وبغات ايطرو ديال الزيت اركان ديال التزميل. حنا غادي نديرو ليها ان شاء الله يطرو من هنا ويطرو من هنا. وكما كتشوفوا عرفتي هاد الاملو ديال الكاوكاو، والله البنات راه كدير فيه كاوكاو. ما سركتش معكم الصراحة بلي درت النافع، درت الزهرة النافع وحبه حلاوة وزنزلان. والله البنات كيجي رائع، ماشي كدير غير كاوكاو بوحدو، كطحن معاه النافع وحبه حلاوة وزنزلان مع كاوكاو. هذيك اللقطة ما طحنطاش مع سطه باديه. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات، كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. وكما كتشوفوا شوفوا تبارك الله الاجواء، ها الليمون ها الحامض ها كلشي كاين، العسل تبارك الله موجود. ايوا اللي بغى شي حاجة ها النمرة عندكم الكبيدات، رانا حاطاها في القناة. اللي بغى شي حاجة، اللي بغى العسل، اللي بغى املو، بغى زيت اركان، كلشي ان شاء الله موجود. مرحبا بالجميع. يلا خليكم معايا حتى نطحنوا اركان ونرجع معكم. ها انتم البنات دابا حنا غادي نطحنوا الزنين باش ديروا زيت اركان، وتتيبان تبارك الله بحال املو، ولكن راه مازال غادي يتعزن، كتبقى تعجن فيه وكتزيد الماء. ها انتم البنات هذا راه تهرس ليه هذا، وبديت دير ليه داك العزينة ديال املو نيت، ياك العزينة ديال ماشي ديال املو، العزينة ديال زيت اركان. ايوا كما كتشوفوا دابا ها الزنين مقلي، هي راه طحنا الزهرة، هو تيبان بحال الاملو شوفوا، ولكن فاش غادي تعزنو وتبقى تزيد في الماء عاد تيتقاد. الصراحة خوتي والله الا فيه محاين، والله كتهرشي وتحمري عاد طحنيه بحال هكا، عاد ديك الساعات تولي تعجني فيه. شوف والله البنات لا من الصباح قلينا داك اللوز كاوكاو، طحنا ديال اللوز هو الاول، وطحنا ديال الكاوكاو، املو ديال اللوز واملو ديال الكاوكاو. ايوا عاد حمرات هاد الزنين هذا، ودابا هي كطحن فيها البنات. عاد المحاش غتعزليها الزهرة اليوم ياك؟ الغدا ان شاء الله قالت لك يبرد شوية. ما كيتعصرش في الصهد. خصو يكون الحال بارد. خصو يكون بارد. كديري الماء بارد ولا كديري على الماء تاع الروبيني؟ ما لا هادي الروبيني، هاد الحال سخون. نتوما البنات ايوا حنا جالسين غير تحت الزرده، ها الزيتون تبارك الله، ها الليمون، ها دابا نصور معكم الكرموس، واحد القطيطه راه جاية، نصور معكم الكرموس، الرمان، كلشي كاين ان شاء الله، العشال كلشي تبارك الله كاين. نتوما البنات حنا راه جالسين غير تحت، جالسين غير في الزرده، خارجين لبرا. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. غادي نطحنوا الزنين ديالنا وغادي نرجع معكم. هانتوما البنات فاش كنت كتعصر الزهرة جيت هرقان، عصرتو مع 3 ديال الليل كاع ما شفتها كاع، صافي ديك الساعة نضت بكري وعصرتو بكري. ها انتم هزيت هرقان كما كتشوفوا فيه. هاد اللقطة ديال العصير راه حاطه معكم الصراحة في القناة شحال هادي، والله الا كنت بغيت نشارك معكم ولا، لكن ناض الصباح بكري، ناض مسكينه مع 3 ديال الليل، قالت لك خصني نعصرو في الحال بارد حيت الحال سخون كما كتعرفوا، هذاك الشيء اللي حيدات منه. كتبقى مسكينه تعجن تعجن وتزيد الماء، تعجن وتزيد الماء، تعجن وتزيد الماء حتى تتجمعو كتحيد هادشي. هادشي هو اللي حيدات من داك الزنين كما كتشوفوا، حيدات هادشي. والزيت ديالنا هو هذا، وهذا راه الزيت ديال الزميل، هذا راه ما كيتحمرش، هذا راه ما شاركتوش معاكم. هذا الزيت ديال الزميل اللي بغاة واحد السيدة بغات يطرو، واحد السيدة بغات رابعه، وواحد السيدة اخرى بغات رابعه. هانتوما البنات، وهذا هو ديال الماكلة كما كتشوفوا، ديال الماكلة، هذا زيت اركان ديال الماكلة، وهذا ديال الزميل. وهذا الشهد. هانتوما البنات، هذا راه الشهد، وهذا الشيء قلت لكم هو اللي خرجت من زيت اركان. وهذه هي الزبدة اللي شاركت معكم، انا غادي نحط معكم شوية باش تشوفوا. وهذا هو املو ديال الكاوكاو، وهذا هو ديال اللوز، درت معكم ديال اللوز وديال الكاوكاو. وهذا العسل. هانتوما البنات النحل، ما نقول لكمش النحل، شوفوا تبارك الله العسل. هانتوما البنات، هانتوما اللي بغى العسل راه والله العظيم على ضمانتي راه من النحلة للقرعه. شوفوا تبارك الله هاد العام تاني احسن كاع، زوين بزاف. هانتوما البنات شوفوا تبارك الله، شوف هانتوما شوفوا تبارك الله هاد الخير ديال الله، شوفوا خير بلادنا. شوف يلا اللي كان قريب لتارودانت مرحبا به. ها الزيت اركان ديال التزميل، ها الزيت اركان ديال الماكلة، ها الشهد كما كتشوفوا. هانتوما البنات عهجوا قشموا بحال هكا، شوفوا تبارك الله. هانتوما عهجوا كولوا هاكا اختي. يلا اللي بغات نعطيها هاد شوية اللي كانت قريبه تجي مرحبا بها. ايوا كما قلت لكم املو ديال الكاوكاو، املو ديال اللوز، الزبدة. خليكم معايا نخوي لكم غدا نهضر. هانتوما البنات هاد الزبدة اللي درت معاكم، شوفوا تبارك الله كيفاش كتجي. هانت كتجي محببة، كتجي تبارك الله. شوفوا البنات هانتوما كتجي رائعة. درت دير سدي عيديه، سدي عيديه بحالك ماشي مشكل، واخا ما سديش ليا وجهي. هانتوما البنات شوفوا تبارك الله كيفاش كتجي. جربوا هاد الزبدة البنات على حسابي، كتجي رائعة. هانتوما البنات ها امنه اللي حضرت معكم، شوفوا تبارك الله. هانتوما شوفوا تبارك الله الخير اللي عند السهرة. هانتوما ها جيت اركان، ها هو ديال الماكلة صح. شوفوا تبارك الله. هانتوما البنات هانتوما. السلام، لاباس؟ الحمد لله الحمد لله. هانتوما العسل، شوفوا العسل. هانتوما البنات شوفوا تبارك الله. اجي كامل هنا، شوفوا البنات، شوفوا تبارك الله. هانتوما راه العسل كياكل غير الليمون، تياكل كاع الاعشاب، جميع الاعشاب كياكلهم. هانتوما البنات والسهد ديالنا كما كتشوفوا. شوفوا تبارك الله، شوفوا البنات. ها اي والله يقوي الخير على مولاتو. تبارك الله. هانتوما البنات شوفوا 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 الليمون، شوفوا الشجر، شوفوا الخير الله تبارك الله. يلا نخليكم، الله يعاونكم.